أهلا بيكم. نكمل أسئلة الإملي مع بعضينا. The correct statement for hormonal contraception. هو عاوز ال correct statement. فأول واحدة بتقول ethinyl estradiol is the estrogen present in the combined oral contraceptive pills. دي absolutely correct ومريحنا الحقيقة الجماعة الممتحن هنا إنه أول حاجة فيهم اللي هي ethinyl estradiol is the estrogen present in the combined oral contraceptive pills. هو دي الإجابة الكوريكت. وهنا دي صورة عشان تذكركم بنفس الفاكت إن في ال combined oral contraceptive pills الإيثينايل استراديول هو نوع الاستروجين الموجود، ويهم نعرفه لأن له specific side effects معروفة. فلازم نبقى عارفين ايه نوع الاستروجين اللي موجود في الاشهر حاجه بتستخدم في الكومبايند اورال كونتراسيبتيفز اللي هي الايثينايل استراديول. عندي هنا اهوت السؤال اللي ده بيقول 2 years old male او طفل يعني المفروض بقى boy يعني المفروض presented by high grade fever and refusal of feeding for 1 day. يعني عنده فيفر عالي قوي refusal of feeding، دي dangerous sign في الأطفال في السن ده. followed by appearance of purpuric rash and extreme irritability. ده شكلها كده احتمالات حالة مننجايتس، والطفل اللي هو فيه irritability عالية، فيفر عالية، رافض ياكل، وفجأة بيربوريك راش كمان. دي بتحصل في نسبة مش قليلة من حالات المننجوكوكال مننجايتس. فبيبقى في حاجة اسمها مننجوكوكسيميا. دي بتبقى رياكشن حاصل، بيربوريك راش حاصل في البودي كله، ممكن في أجزاء وبعد كده ينتشر. ده عباره عن سكين راش. المننجوكوكسيميا دي in patients with meningitis زي الصور اللي عندنا دي. The rash may advance from few ill-defined lesions to widespread petechial eruption only within few hours. تلاقي الكيس سواء adult او child لو حصل مننجوكوكسيميا دي purpuric rash erupted زي الحاله اللي لسه شايفينها. الباثوجينيسيس بتاعها في كذا ميكانيزم محطوطين. يعني بعضهم بيقولوا الاندوتوكسين بتاع المننجوكوكاي دي مش الاورجانيزم نفسها، ده الاندوتوكسين نفسه او سيتوكينز او الفري راديكالز تعمل دامج للفاسكولار اندوثيليوم في بعض العيانين، وده بيؤدي لبليتلت ديبوزيشن ومن ثم فاسكولايتس. فكون طفل صغير يجي له الهاي فيفر ريفيوزال تو فيد واريتابيليتي، لسه ما وصلتش يمكن للنيك ستيفنس او ما ذكرهاش هنا، ولكن دي ليت ريلاتيف للنيك ستيفنس دي يعني لكن اللي حاصل لقينا كمان راش في خلال اورز بالمنظر ده، دي مننجوكوكسيميا احتمال كبير، ولازم اخد بالي ان هي دي اللي تيجي بالشكل الدراماتيك ده. الحاجات التانية ما توجيش بالمنظر ده كمان. All of the following are characteristics of beta thalassemia except اول واحده هنا pallor since birth. ده الاجابه الغلط واضح. طبعا اي حاجه بعد كده هتبقى صح بقى طالما دي يقينا غلط، لان في البيتا ثلاسيميا الفيتال هيموجلوبين بيبقى شغال فتره، فالانيميا الحقيقه والبالور ما بيبانوش غير بعد حوالي 6 اشهر يبدا يبان بقى البالور والحاجات دي. ولكن في المرحله الاولى الفيتال هيموجلوبين بيبقى موجود وماشي الامور، لفترة ما بيبقاش فيه بالور واعراض. لكن هيباتوسبلينوميجالي من اعراضها ريتيكولوسايتوزس عشان الهيموليسيس، تارجت سيلز في البريفرال بلاد طبعا بتاع ثلاسيميا، هيرون اند ابييرنس في الاكس راي مشهور. لكن الحاجه الغلط هنا بالور سينس بيرث، دي ما تحصلش في البيتا ثلاسيميا، بتبقى متاخره شويه. ولكن وانس بدا بقى الاعراض بنلاقي الهير اون اند ابييرنس نتيجه البون مارو هايبربليزيا اللي برضه بيديستورت الفيس بتاعهم، ان هو الماكسيلري شايفين اريا عامله ازاي نتيجه البون مارو اكسبانشن عشان يعوض الكرونيك هيموليسيس وهايبوكسيميا اللي حاصله على طول. وادي شكل التارجت سيلز المشهوره الكاركترستيك قوي لحالات الهيموليسيس بالذات البيتا ثلاسيميا او الثلاسيميا ميجور. عندي بعد كده في التروما ايميجينج which of the following statements المفروض is false. معلش انا بقول انا بشتغل على اسئله غيري، فيعني معذره في بعض الاخطاء بتبقى موجوده نتيجه ان انا بحاول ان انا استيك للاسئله نفسها اللي موجوده. فبيقول مين غلط هنا في دول. فاول حاجه in a multiply injured patient CT of the head and spine should be the first line of imaging.
طبعا الكلام ده غلط 100%، ويبقى خلاص ريحنا كده ان هي دي الاجابه المطلوبه. هو عاوز الغلط الفولس. فانت النهارده مالتيبلي انجرد بيشنت، ايه اللي يخليني اركز بس على الهيد والسباين؟ طب ما ممكن المصيبه في حته تانية. ففي الحالات دي من الافضل الحقيقه بنعمل لهم حاجه مهمه دلوقتي، اللي هي السبايرال سيت سكان، بيجيب البودي كله، بودي سيت سكان، مش مجرد الهيد والنك. فالإجابة الخطأ اللي هي in multiply injured patient CT of head and spine should be the first line of imaging، دي إجابة غلط. وهو عاوز الايه الفولس او الغلط، لان انا ايه اللي يخليني في multiply injured patient؟ ما يمكن عنده pneumothorax tension pneumothorax، ما يمكن عنده pericardial او myocardial contusion حاصل في القلب، ممكن الاورطه مضروب، يعني في 100 احتمال. عشان كده لو في مجال يبقى سبايرال سيت سكان هو الفيرست، يعني هو ده الاساس، ان انا الف البودي كله، داير اجيب الايه البودي كله ايه اشوفه اتشيك ات، مش مجرد الهيد والنك. هنا السؤال ده healthy primary gravida admitted في الاسبوع ال30 of gestation with spontaneous rupture of the membranes. The following statement is correct، يعني هو حاطط كل ده غلط ما عدا واحده بس. نشوف fetal pulmonary hypoplasia may occur due to oligohydramnios absolutely، ده دي من اساسيات الفيتال pulmonary hypoplasia وجود oligohydramnios. وادي صوره الايه اللنج هايبوبليزيا، هي شايفين دي صغيره ازاي اللنج دي، ودي كبيره ازاي، دي حاله الايه اللنج هايبوبليزيا. وبرده هنا اهوت في السيتي سكان باين ادي لانج هايبوبليزيا واضحه جدا كومبير. وبرده الاكس راي هنا باينه فيها. دي بتحصل قوي في حالات الاوليجو هايدرامنيوز نتيجه ميكانيزم يعني طول شرحه دلوقتي بيؤثر في اللنج ديفلوبمنت، ويحصل فيتال بالمونري هايبوبليزيا في حالات الاوليجو هايدرامنيوس. فدي الإجابة الصحيحة واضحة إن هي البالمونري هايبوبليزيا ليها علاقة قوية بالأوليجوهيدرامنيوس. دي من الحاجات المهمة قوي نحطها في بالنا في موضوعات النساء والولادة. وإلى اللقاء مع السؤال القادم بإذن الله.